شو رايك نساعد العملية باقل من 7 دقائق؟ أنا الملازم عمر العلي من الفرقة 18 اللواء 120. نتيجة القوة الهائلة والتنظيم من قبل كتيبة الفاروق بالجيش الحر. 7 دقائق. طيب، العامل الاكبر اللي كان اللي سبب انهيار معنوياتكم، تسليم انفسكم، شو اللي هو؟ نتيجة صيحات الله أكبر من قبل الأطفال والشيوخ والنساء، هالشيء هذا هو اللي أدى شو كنت تحس يعني؟ الانسحاب. شو حسيت؟ حسينا تزلزلت الأرض اللي تحتنا. تزلزلت الارض، لسه راح تتزلزل اكثر. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.